السلام عليكم. البارح من قوة اللي كانت سخانه قليت حبه شمس في البيض. وشنو هذيك المقله سخنتها في النار، ما نكذبش، لكن صح كانت شوية سخانه. انا قلت نجرب هذيك Lumix S9 كما قلت لكم، واللي ما يعرفش هذه الكاميرا درت عليها فيديو، اللي حاب يروح يشوفها الرابط راهو في ال description ولا دوك تخرج لهنا. Lumix S9 جاية شغل S5 Mark 2 صغيرة، وكي جات صغيرة تما شركة Lumix داروا لها limitation على جال ال overheating. في ال full HD عندك 20 دقيقة، في ال 4K عندك 15 دقيقة، وفي ال 6K عندك 10 دقائق وتحبس. بلا ما نطول عليكم ندخلوا للموضوع. درت زوج تجارب، الاولى 4K والثانية 6K. نبداو بال 4K. 4K درتو 25 FPS 10 bit 422 internal، تما شغل ال maximum تاع ال 4K اللي تفيلميه هاد الكاميرا. فيلميت ساعة و45 دقيقة متقطعه على 15 دقيقة، 15 دقيقه، 15 دقيقه. في النص ساعة الاولى الكاميرا كانت في الضليله، بصح شنو كانت تقيسها الشمس تجوز بين الاشجار. تما النص ساعة الاولين مشات normal، ما كان لا overheating لا والو. من بعد دنيت الكاميرا هاد المرة تحت الشمس، هنا كيف كيف زدت فيلميت 15 دقيقة و15 دقيقه، نص ساعة. حتى لدوكا راني مفيلمي بها ساعة normal خاوتي، عادي، ما كان حتى overheating. بعد زدت فيلميت كذلك 15 دقيقة واحدة اخرى، حاب يقول رانا ساعة وربع. ومن بعد المكان اللي كنت فيه ولا شغل كاع ضليله. واش درت؟ طفيت الكاميرا واحد 10 دقائق قسما نطلع للجبل، كانت تماك مازال الشمس تضرب. زدت فيلميت تماك نص ساعة واحدة اخرى، 15 دقيقة هذه الاولى اللي راكم تشوفوا فيها كنت مزومي، ومن بعد غيرت الزاوية فيلميت 15 دقيقة واحدة اخرى. حتى لهنايا البطارية قاعدة تشغل فيها باره وحده ولا، والكاميرا ما دارتش overheating وما دارت لي حتى signal. وكي تحطها يدك على الكاميرا في البلاستيك تاعها شغل تحس باللي ماهيش تحرق، وشنو رايحة شغل فوق الدافيه. وقبل ما تموت لي البطارية كامل واش درت؟ نحيت الكاميرا من tripod، بعد سويتشيتها ل 6K open gate، وزدت اكتيفيت هذوك ال IS boost مع electronic stabilization، وبديت نفيلمي handheld. قدرت نزيد نفيلمي واحد 2 دقائق ونص. ونزيد نقول لكم حاجة، لو كان عندك external recorder مسجل خارجي تاع Atomos Ninja تقدر تفيلمي بال S9 unlimited. كاين واحد القاوري دار واحد الفيديو شورت قال لهم بلي لحقت حتى 2 سوايع و45 بعد ما تلو البطارية ولا. بصح على بالي بلي هاد الكاميرا على حسب ال price تاعها اللي قلت لكم او ناقص في الجزائر، تسمى اذا شراها واحد راهو عنده شوية low budget او مزير ما راهوش رايح يزيد يشري Atomos Ninja. برك اذا اللي شرا هاد الكاميرا من هادوك الناس اللي عندهم Lumix S5 Mark 2 ولا ال S1H وراهو شاري من قبل العدسات وهذاك ال external recorder، هنا شغل يقدر يبروفيتي ال maximum من هذه الكاميرا. لكن اذا في مخك راك تقول يا ابراهيم بصح لو كان جربتها في 50 درجه ولا 45 درجه، هنا نقول لك بلي كاين حتى كاميرات غاليين عليها ومعروفين كيما Sony A7 4 تفيلمي بها زعما في 45 درجه، 48، 50، كي تكون هذيك الحرارة بزاف طالعه تسخن وتحبس. تسمى هذه التجربة الاولى تاع Lumix S9 في 4K 422 10 bit internal، ما normal تقدر حتى تزيد تكمل تفيلمي لو كان عندك بطارية واحدة اخرى. ان شاء الله يديروا لها برك mise à jour تولي 30 دقيقة. غدوه من ذاك درت التجربة الثانية، بديت نفيلمي 6K open gate واكتيفيت هذاك ال IS boost مع ال E stabilization. قلت بالك يزيدوا يعيوا الكاميرا باش تزيد تسخن. تما شغل سييت شغل ال maximum تاع ال settings، فيلميت 10 دقائق اللي هي هذاك هو ال limitation تاع 6K، ومن بعد زدت فيلميت 10 دقائق واحدة اخرى. تسمى حتى لدوك عندنا 20 دقيقة clean، بصح الكاميرا كي تمسها تحسها بدات تسخن. ومن بعد في ال recording الثالث فيلميت 5 دقائق وشوية حبست وحدها. ودوك نوري لكم ال message اللي خرج لي في الشاشة، ما قالوا لي احبس، طفي الكاميرا وخليها تبرد. بعد انا واش درت؟ في بالي زعما لو كان نطفيها نعاود نشعلها نقدر نزيد نفيلمي. لا لا، ما تقدرش، لازم تصبر. وقيلا تصبرت كاش 5 دقائق ولا شوية زياده، بعد كي عاودت شغل شعلتها خلاص دوكا نقدر نزيد نفيلمي. بصح انا نكذب عليكم موسوس، انا حبست يا اخو، نحب نحاضر على ال matériel. حتى لو كان ال factory الشركة قالت لك normal تقدر تزيد تفيلمي، بصح حسيت باللي شغل احشم من الاخر. بصح الموضوع تاع اليوم شنو هو؟ دوكا اولا راكم تعرفوا واش كاين واش ما كانش في ال Lumix S9. وفيما يخص 50 FPS ما بانت لي شغل ما عندها حتى معنى ندير لك زعما long takes تاع 50 FPS شغل، فهمتني؟ ما كان لا. اذا حبيت نزيد ندير لك test تاع 50 FPS قول لي، بالك نديرو نحطو في الانستغرام. انا وقتاش درت التجربة؟ باش دير حسابك اليوم والبارح الطوموبيل كانت مافيشيا 32 درجه، بصح خاطر خليتها في سخانه تما زيد نقص لها شوية واحد 4 درجات هكذاك 28 درجه، والله ما على بالي. المهم هذه الفيديو تاع اليوم والسلام عليكم.